من كل قلب خير تبدأ حكايتنا، لتجوب كل الأرض بحثا عن سعادتنا. هي حاجة للروح أن نحيا كرامتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم الثلاثاء 9 من يوليو تموز لعام 2024. لا زال عطاء أهل الخير مستمر في دعم أهلنا في شمال قطاع غزة، تحديدا في مخيم جباليا. هذا المخيم الذي يعاني اليوم من الجفاف ومن جفاف المياه ومن نقص شديد في الغذاء. نقوم اليوم بتقديم هذه التكية إلى أهلنا النازحين في مخيم جباليا في مراكز الإيواء المتواجدة في هذا المخيم. هذه التكية بتبرع كريم وهدية من مسلمين الباكستان بواسطة مؤسسة براستكس. جزاهم الله كل خير على هذا البذل والعطاء، ونتمنى عليهم أن يدوم هذا البذل والعطاء للتخفيف عن أهلنا النازحين شمال قطاع غزة. وتزلزلت عاد الثبات مهما تمنعت الظروف. Hi, I am Layani Al-Basyuni. The North in Gaza Strip is starving. In North in Gaza, they sell lives to survive. Goodbye.